فراش المنية يصيح وينادي المصطفى العدنان يا زينب الله يعينك على الآلام والأحزان. ما شاء الله ما شاء الله. هل قد تعلقك بزينب؟ هل قد تبكيك زينب بس جبت اسمها بكيت؟ بعدنا ما قلنا شي من مصيبة زينب. جدها يريد يشوفها باللحظات الأخيرة، ترى كانت عزيزة حتى عند رسول الله. تعالي تقربي يمي ولا تبكي فجعتيني، أريد أمسح على قلبك يا زينب يا نظر عيني، وخبرك يبتدي مصابك أول ما تفقديني. ايش راح أشوف يا رسول الله؟ لازم تنظرين الباب بيه موجر النيرة، باكر من عقب عيني عليكم تهجم الأجناب. إن شاء الله هالصرخة هذه مذخورة يسجلوها إلك بمثل هالليلة. والله الأجناب وتشوف الزهرة دود خمار ويعصرها العدو بالباب، والله بالباب وصدرها يصوب المسمار، صدرها يصوب المسمار ومحسن يوقع بالعتاب بعد ششوف يا رسول الله؟ وتشوف حيدر بالحبال حاسر تسحب العدوان، وعقب مصيبة الزهرة وضلع هذاك المهشم تالي تشوف الكرار وراسه يصوب بن ملجم. والله يعينك تنظري على وجهه يسيل الدم، وعقب فقد استعد شلون تفقد ثلاثة من الأخوة. يا رسول الله منو هالأخوة الثلاثة؟ أولهم أبو محمد تشوفي شدته شدة على فراش المنية يجود لما تغدر جعده. تريد تبكي على الحسن؟ يلا ارفع صوتي وانت وياي. يقلعوا كل ساعة عزك المسموم يقذف بالطشت كبده، وعقب ما توسف بسهام يرمي جنازته مروى. جد يا رسول الله هذا الأخ الأول، بعد منو الأخ الثاني؟ الحسين. قال لا أكو غير زينب، أكو غير الحسين. وأما ثاني إخوانك أبو الغيرة وراعي الباس. وين أهل الحوائج؟ يلا نتوسل بالعباس الليلة بوفاة النبي. احنا بعد نتوسل بأبو فاضل أبو الغيرة وراعي الباس. كفيلك ذاك يا زينب ذاك الضيغم العباس. هذا شي يصير عليه يا رسول الله؟ قال يقطعوا من جفوفه ويصوبوه بعمد برا،
تشوف راية يمه مطوية على التربان. بعد باقي الحسين، وين الحسينيين؟ أنا أنتظر أوصل إلى هالبيت حتى أشوف الحسينيين شي يسووا بهالليلة. هم يبكوا ويا رسول الله على الحسين، هم يصرخوا ويا الزهراء على الحسين. يلا أنت الحسيني، أنت صاحب الصرخة والأن بمجالس أبو علي، إلك هالبيت هذا. يقول أم حسين أبو اليمة بتشوفينا بالتربة. أم حسين أبو اليمة يا تشوفنا على الرمال، يا زينب والشمر والداي الصدر بالنعال. يا زينب والشمر ويلي داي الصدر بالنعال. بعد تقدر تصرخ إن شاء الله. هذه ليلة صرخات، ليلة رسول الله، ليلة استشهاد النبي ووفاة النبي. يقول وبسيفه يحز نحره ويرفع راسه بالعسال، وصدره ينطحن بالخيل ولا يصبح الميدان. خلصت المصايب يا رسول الله، خلصت. لو بعدك مصيبة وجني بيك مسبية مع النسوان وسط البيت. انت اسم زينب بتشاك، اعذرني على هالكلمات. تروح الكوفة ويا الشام وتشوفين عدهم عيد، إلك هالبيت يا زينب واعظم مصيبة يدخلوكم بقصر يزيد.